والحماق هذا. ولكن باش نوليو نشوفوهم في العراسات وفي المهرجانات، هنا حبس عليا المرقه، هنا كنوليو في التناقض. واش الشعب المغربي كيطبق عليه داك المثل ديال يخ منو عيني فيه؟ السبباش والله ما عرفنا السبب والله، وحتى حنا راه ما عرفنا السبباش. وهذاك الدوار كتلقى فيه شي حفاري كيعقلوا العهد الادارسه وجايبين ليه شيخه. هاد الظاهرة راه ولات بالعلالي في السوشيال ميديا، خرجوا ليها طاي طاي. وهذا الشيء راه نقدروا نتقبلوه الا كانت ديك الشيخه كتخدم غا في les boîtes و les pubs والكباريات والقصاير ال privé. والشيخات ديال اليوم بداك الشطيح وبداك التحلوين وبداك اللباس المقزب كيجيو دابا بالهمه والشان وبال garde corps والكاميرات. والله ما بقيت فاهم شي حاجة في هذه البلاد بالله. المهنة ديال الشيخه راه بحال طبيبه، بحالك انت. والله يهديك يا استاذه.